تشوفوا، انا غلطت. اي انسان يقدر يغلط، اي انسان في الدنيا يغلط. مو في حياتك ماشي العيب كي تغلط، العيب كي ما تصححش الغلطه. شوف، قبل ما نبدا الفيديو، شته لو كانت تنحي له الموسيقى الخلفية هذيك، الاهات هذيك، يولي هو وفيديو تاع كيف تحضر البربوشه تاع ام وليد غير كيف كيف، قسما بالله العظيم. وجربوها هذه، جربوها يا الرب، جربوها، ديروا فيديو وشوف اللي عنده يقدر عنده matériel مليح تاع ولا logiciel مليح تاع مونتاج، ينحي الموسيقى الخلفية ويسمع غير الهضره. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الزوجه، انا باغي نقول لهذا الشاب هذا، بالنسبة لي نتايا فقط كنت مراهق، كنت مراهق، مريت بمرحلة تاع مراهقه، من هاكاش تاع بنادم راهي فاهم، يبغي، كاين اللي يبغي يدير هاد الصوالح، راك فاهم، في المراهقة نتاعو كاين اللي يبغي يدير هاد الصوالح مناقش منا. شفنا قور وندموا على ال piercing، على الناقش، على ال tatouage، على ماشي كاع، كاين اللي يندموا هكا ولا يا يعاود يحوس ينحيهم ولا حاجه. ولا انت مريت بمرحلة تاع مراهقه، ما كنت narco، مش عارف، trafiquant تاع كاش حاجه، ما قتلت، ما طلعت للجبل، ما ديت حقوق الناس، ما كليت حق اليتامى، ما ديت تورنيت دراهم تاع جمعية خيريه. ما بالك داير مناقش هكا وتسمع موسيقى كحل هكا تاع مدامات، بالك خطره خطره محل، بالك كاع تشرب ولا كاش حاجة ولا هكا تضرب دقاره تاع زطله، يعني امور تاع شباب هكا، فاهمني ولا لا؟ لما نشوفوا الفيديو تاعك نحسبوا نتايا باللي كنت déjà اللي راك دايرها مع ربي غير هو اللي عالم بها. هو في الحقيقة انت يا مراهق مريت كيسموه الحاجه. bon، والله ما عندي حتى مشكل. المشكل وين راه عندي exactement؟ في نفس الفيديو تاع التوبه، في نفسه هو راهي عادي يقلع في المناقش، قال لك نعطيك نصيحة ونعطيك درس في الحياة ولا مش عارف، راك فاهم. هذه هي exactement المشكل. غير تنتقل، بمجرد انك تنوي تنتقل من مرحلة مرحلة ولا من هيئة لهيئة ولا من طريقه لطريقه، direct تبدا تفتي وتبدا تنصح وتبدا، وهذه هي معضلة يا دين، هذه معضلة. كاين بزاف اللي ما يلقيش اهمية وبال لهذا الشيء. تخيل هذا السيد هذا، راني نقول لك شوف، دائما نقول لكم ما نعنيش انا السيد هو، لكن الافكار هذه لازم تفهموا الافكار، ما تجيش تقول لي السيد ولا حاجة ولا الانسان هذا ولا اللي كيف. تخيل مور عام توبه، تخيل بعد عام توبه تحصل معاه يكفرك، تعرف يكفرك ولا ما على بالكش؟ الناس راها تكفر في التيك توك يا دينكم. ونعاود ونكرر، مانيش نقصر السيد هذا، هو فعلا يديرها، افكار هذه افكار راها رائجه. ناس درت فيديو قبيلات، واحد يكفر في البنات هذوك اللي داروا ال trend تاع، كفرهم ماشي خرجهم من المله. انا هذاك 24 heures توبه خرجني من الملة direct. افتاه هكا مريح في كرسي ودار كيسميوه، دار في الفيديو هكا وكفرني، راك فاهم ولا لا؟ يعني اذا شفتوا الخطر ولا danger وين راه ولا توبوا، بلعوا فمكم علينا يا الرب العالي. هذه هي الرسالة اللي حبيت نوصلها، توب وبلع قاعك point barre. تا واحد ما قال لك ما تتوبش. قيس السنسله، قطع كداش من، فرغ قاعة الشراب اللي عندك في la cuvette، دير واش تحب، قوم الليل، حفظ القران الكريم، دير واش تحب، mais يخلونا tranquilles، يخلو الناس tranquilles. ما تمدوش النصائح، ما تمدوش الدروس، ما تفتيوش للناس. انتم ليس اهلا للفتوى، لستم اهلا للنصيحه، لستم اهلا للعلم، لستم اهلا للفضيله، لستم اهلا للاخلاق، لستم اهلا لاي شيء. ما عندكم والو، زاد zéro. ما تقدرش. على بالك قمة التفاهة والسفاهه، الانسان السفيه هو الانسان اللي زادو خاوي فارغ هكا ويجي يقول لك انت وانت وانت ويفتي لك وينصحك. خليو الناس tranquilles، ما خصناش. هذا الشيء اللي راح نقوله لكم، هذا هو، ما خصناش. درت اللحية ولا درتي النقاب ولا قررتي تتوبي ولا point barre، سلك قاعك مع ربي، هذا ما كان، سلك روحك مع ربي. والله العظيم هذا هو النجاة الحقيقية، هذه هي النجاة الحقيقية، انك تسلك روحك مع ربي. ما كان ما قودك في الناس. نتمنى تكون الرسالة وصلت، ترتم فيكم.